اي. Look جديد. صار. ايه. دليل. على شقارات. على شقارات. ايه. تخليه على ذوقي. على ذوقك. يلا هذا هو. يوسف، تعال حبيبي، حبي يوسف، اريد الخطوات شنو هي المبدئيه تسوي لي اياه. اول شيء تجرده جرد على المغسلة على مود هذا التخصيل القديم مالتها يطلع عندنا. بعدين شو تسوي؟ تسحب لي إياه بس من هنا، يعني لا تخلي على البصيله توصل السحب، سوي من هنا لهنا، ورا من هنا لهنا. هذا شو حتسوي لي إياه؟ سحب لي إياه على المغسلة على البارد حتى لا يتعب. وراها لما يصير سحبه حلوه، بعدين نجي نخبط انا وياك، نسوي لنا خبطه حلوة ونصبغ لي إياه. تابعوا خطوات. How many times have I been around? Sometimes in pain, always a clown. If I send my wings on an angry flame, it's a scene that repeats. I learn a lesson again.